السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية وتكونوا بخير. اليوم رانا جايبين وصفة أخرى جديدة معايا اللي هي لي كورني مالحين بطريقة سهلة وخفيفة ورائعة. نبدو بسم الله على بركة الله بالمكونات تاع لاباط تاع العجينة. درت 2 كيسان تاع فارينة بهذا الحجم تاع الكاس اللي يرفد 190 مليلتر، ونص كاس تاع ما، وحوالي 5 مغارف تاع 4 مغارف تاع عفوا 4 مغارف تاع مارغرين دائبة، ومغرف صغيرة خمارة، ومغرف صغيرة سكر، وشوية تاع ملح، ونص خميرة كيميائية. هادو هم المكونات، تجيك العجينة روعة ومام كي يطيبو يجو مقرمشين وقع. بدينا بسم الله بالعجينة. درنا النواشف هما الولا 2 كيسان تاع فارينة، والخميرة الكيميائية، والخميرة تاع الخبز، والملح والسكر، وضفنا عليهم المارغرين حوالي 4 معالق كبيرة تاع الأكل. بسستهم غاية للغاية باش تدخل هذيك الزبدة في الفارينة. كيما قلنا تبسيهم مليح باش يدخلوا في بعضياتهم. صراحة انا هاد الوصفة عجبتني بزاف، يعني شفت بزاف وصفات وبغيت يعني ان يعني درت هاد الطريقة سهلة بزاف وخفيفة في وقت قصير تحضريها. ومن بعدها تزيدي الماء تاع الماء اللي غادي اللي غادي نخبزو بيه هاد العجينة. الماء ما يكون بارد في الثلاجة، ما يكون حامي، يعني نفس درجة الحرارة تاع المطبخ. وقعدي تحطي غير بشوية حتى تتكون العجينة تاعك وتولي عجينة متماسكة. انا قعدت نبسط بها في يدي كيما هاك، ومن بعدها زدت حطيتها في البوطاجي تاعي، وزدت عرقتها شوية كيما يقولوا عجنتها شوية. ومن بعدها درت شوية فارينة وسرحتها غاية بالوراق، ومن بعدها بهاد القطع تاع القريوش درتها كيما راكم تشوفوا هاد الشكل، يعني طويلة كيما الحربوش طويلة. يعني انا جاتني حوالي 1 سنتيمتر، ماشي قاع. المهم قد ما تتلولك على حساب المول تاع الكورني تاعك. ومن بعدها تبدو تلوو بهذه الطريقة اللي راني ندير بها. يعني اكيد كاين ناس بزاف يعرفوها ويعرفوا كيفاش يستخدموا بهذا المول وكيفاش يتعاملوا معاه. المهم جربت انا معكم حبات، ان شاء الله تعجبكم غير الوصفة وتجربوها. ومن بعدها في التالي تضغطي عليها مع العجينة اللي تكون قبلها، وتحطيها على الجهة اللي راني ضاغطتها عليها باش ما تتحلكش، وهي ما تتحلش كيما راكم تشوفوا. من بعدها وجدت حبة تاع صفار بيض، وزدت عليها مغرف صغيرة تاع قهوة، ودرتهم في لي كورني تاوعي. بعدها انا ما كان عندي لا ججلان لا، درت البذور الشيا، اكيد تعرفوها وسامعين بها. يعني المظهر تاعها شباب، يجي المظهر شباب، ومام البنة تاعها تاني شابة، يعني ما غاديش تغير. انا ما كان عندي لا سانوج لا ججلان، درت بذور شيا، هذه هي. ودخلتهم في الفور تاعي حوالي يا ربي 10 دقائق، 15 دقيقة. كانوا محمرين، شوفوا كيفاش جا الشكل ما شاء الله، لون ذهبي طايبين. يعني طابو غاية، ما كانوا لا معجنين لا والو. هذه هي الشيرات. من بعدها في التعميرة تاعهم انا بغيت هاد الخطرة نختلف على
التعميرات اللي كانوا من قبل، درت فيهم الكفتة اللي كانت باغيت لي ديجا من البوراك، كنت خادمة بوراك، وزدت عليها بيض فايض، يعني تاني ربيتها كيما راكم تشوفوا، وزدت عليها حوالي 3 مغارف تاع مايونيز خدمتها في الدار. من بعدها ندير لكم الطريقة تاع المايونيز، تخرج لي شابة بزاف، خير من تاع الحوانيت، يعني روعة. خلطتهم مع بعض وزدت عليهم شوية ملح وشوية فلفل اسود، وعمرت لي كورني تاعي، وبغيت نعمرهم بالبوش، عاود من بعديها بغيت نعمرهم بالمغرف صغيرة خير، باسكو لابوش غي تغبني. ودرت من الفوق فرماج رابي كيما راكم تشوفوا فيه، وحبة تاع زيتون للتزيين هذيك، يعني في التزيين دائما نخلي لكم نتوما الاختيار، يعني كل وحده وتزين بالشيء اللي عندها. وهذه هي النتيجة، شوفوا الشيرات كيفاش خرج لي شباب ما شاء الله، والبنة ولا اروع. شهيتكم في الجنة، وجماعة ما تنساو